السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم يا سنة أولى إعدادي في آخر دروس المنهج واللي بيتكلم عن دور مصر الحضاري في إفريقيا. يعني عايزين نعرف إن مصر كانت تحرص دائما في الحفاظ على علاقاتها السياسية والثقافية والاقتصادية بالقارة الإفريقية، وذلك منذ أقدم العصور التاريخية. طيب، ما المقصود بالعصور الوسطى؟ هي الفترة الزمنية يا ولاد اللي امتدت من القرن الخامس حتى القرن الخمستاشر، عشان كده أطلق عليها العصور الوسطى. وهنا جينا سؤال مهم جدا، يقول لك بما تفسر ارتبطت مصر مع الدول والممالك الإفريقية خلال العصور الوسطى بعلاقات سياسية وثقافية واقتصادية قوية. طب إيه سبب ارتباطها؟ قال لك أول حاجة موقعها الجغرافي المتميز. طبعا احنا عارفين إن مصر موقعها متميز، وتأثيرها الفكري. مصر كان لها تأثير فكري وثقافي واقتصادي قوي، وكمان إن السلطة السياسية والدينية اللي كانت متركزة في مصر اللي هو العالم الإسلامي طبعا كان لها تأثير قوي خلال تلك الفترة. وكمان ما ننساش إن مصر تولت مسؤولية حماية الحرمين الشريفين اللي هما الكعبة والمدينة المنورة والأماكن المقدسة، وده طبعا خلال حكم الخلافة العباسية. وبالتالي فصور تطور العلاقات المصرية الإفريقية تعددت. طيب، أول حاجة عايزين نتكلم عنها بقى العلاقات السياسية. وهنا ممكن يجي لنا سؤال يقول لك ما نتائج دخول الإسلام إلى إفريقيا؟ ده أدى إلى إيه؟ حصل إيه؟ قال لك تحول الحياة القبلية، القبائل يعني تحولت، كانت في قائمة على الحروب والعصبية، تحولت إلى نظام دولة، يعني في استقرار. وهناك عوامل ساعدت على قيام العلاقات السياسية بين مصر والدول الإسلامية بإفريقيا. هي العلاقات السياسية. طيب، إيه هي العوامل؟ أول حاجة في عامل يتعلق بمكانة القاهرة. إزاي يعني؟ قال لك إن اتخاذ القاهرة مركز للخلافة العباسية ساعد في تلك الفترة التي تلت، يعني جاءت بعد سقوط الخلافة في بغداد، على كونها مقر لحكم سلاطين الممالك. طبعا احنا عارفين أما سقطت الخلافة العباسية في بغداد تم إحيائها مرة أخرى في القاهرة، وبالتالي فأصبحت العلاقة السياسية بين مصر والدول الإسلامية في إفريقيا علاقات وطيدة قوية، حيث حرص كثير من حكام الدول الإسلامية بإفريقيا على الحصول على تأييد مصر السياسي للاعتراف بشريعيتهم، يعني عشان نعترف بالشريعة بتاعتهم في حكم البلاد التي تولوا إدارة شؤونها. يبقى هنا مصر كانت لها علاقات قوية وسياسية مع الدول الإفريقية، والدليل إن كان حكام الدول الإسلامية بإفريقيا كانوا محتاجين تأييد السياسي لمصر للاعتراف بشرعيتهم في حكم البلاد التي تولوا إدارتها. طيب، تعال نتكلم بقى عن عامل عسكري وسياسي، حيث حرص حكام هذه الدول اللي هي الدول الإفريقية على الاستفادة من الخبرات السياسية والعسكرية لمصر. طيب، إيه دليلك؟ إيه المثال؟ لما حرص حكام الحبشة على الاستفادة من الخبرات الحربية المصرية، والدليل على كده لما استعانوا ببعض المماليك لتعليمهم فنون الحرب، بل وتصنيع الأسلحة والسهام، كالسهام طبعا والرماح والضرب بالسيف وغيرها. وأيضا في عامل إداري غير العامل العسكري، إن المماليك أيضا ساهموا في تطوير الجوانب الإدارية بالحبش. طب إيه دليلك؟ لهم نظموا طرق جباية الأموال. يعني إيه جباية الأموال؟ جمع الأموال، وعملوا دواوين خاصة به، بل ووضعوا القوانين التي تساعد على حماية أموال الدولة. فدي كلها أدلة إن كانت حكام الدول الإسلامية بتستعين بمصر سياسيا وعسكريا وإداريا. تعال بقى نتكلم على العلاقات الثقافية. طيب، وطبعا ظهر التأثير الثقافي الديني لمصر على إفريقيا منذ القدم. يعني تعال بس نرجع كده ورا شوية في عصر القدماء المصريين، إن في بعض المعبودات المصرية كانت بتعبد في حضارات السودان زي الإله رع وآمون
وإيزيس وأوزوريس. برضو بعد انتشار المسيحية احتفظت مصر بمكانتها الثقافية والدينية بعد انتشار المسيحية. إيه دليلك؟ حيث كانت الكنيسة الحبشية اللي هي في أثيوبيا تابعة للكنيسة المصرية. ده ما طب ده أدى إلى إيه؟ ترتب عليه إيه؟ كان يتم تعيين مطران مصري اللي هو زي البطريق يعني، اللي هم القساوسة المسيحية يعني، من قبل بطارقة الأسكندرية. يعني اللي كان بيعين البطارقة في الكنيسة الحبشية كان بيتم تعيينه من قبل بطارقة الأسكندرية ليكون مسؤول عن الكنيسة الحبشية. يعني ده معناها إن كان الكنيسة الحبشية كانوا بيستعينوا بالكنيسة المصرية، بجانب إن معظم المطارنة المصريين اكتسبوا مكانة رفيعة تلي مكانة ملك الحبشة. إيه دليلك؟ حيث كان كثيرا مما يلجأ، يعني كان بيلجأ ملوك الحبشة لاستشارتهم في شؤونهم الدينية والسياسية. يعني ملوك الحبشة نفسهم كانوا بيلجأوا إلى المطارنة المصريين اللي هم كانوا مسؤولين عن الكنيسة المصرية بالاسكندرية، كانوا بيلجأوا إليهم وكانوا بيستشيروهم في شؤونهم الدينية والسياسية. ولذلك كان لمصر دورا مهما في تنظيم الكنيسة بالحبشة ورعايتها، بل وتشكيل تقاليدها الاحتفالية والتعبدية. وده طبعا دليل واضح جدا ان مصر كان لها تأثير ديني على ملوك الحبشة بل وملوك افريقيا. كمان كان حاكم مصر بيستند إلى مبعوث الكنيسة المصرية ببلاد الحبشة مهمة الإشراف على مصالح المسلمين الدينية هناك. طيب بعد بقى انتشار الإسلام ظلت مصر برضو المنارة التي تشع أي تضيء نور العلم والثقافة والدين على العالم من خلال مؤسساتها الدينية والعلمية. يعني كان لها دور حضاري في المحافظة على الأدب العربي بل والتراث الثقافي الإسلامي وإيصاله للشعوب الإسلامية وخاصة إلى إفريقيا. كمان كان لها دور، كما أنها كان لها دور في أداء فريضة الحج. إزاي؟ يعني كان عامل مهم من عوامل قيام العلاقات الثقافية بين مصر والدول الإسلامية بإفريقيا. إزاي؟ إن الحجاج اللي كانوا بيجوا من الدول الإفريقية كانوا بيعدوا عن مصر، بيعبروا عن مصر، يعني كان بيعدوا علينا عشان يروحوا لبلاد الحرمين، يعني كانوا بيعبروا من خلال مصر فيتعرفون على أهلها وينالون طبعا من علومها الدينية. طيب تعال بقى نتكلم في عصر المماليك. اهتم المماليك أيضا ببناء المدارس والمساجد والكتاتيب اللي كان بيقصدها كثير من طلاب العلم والعلماء من أنحاء إفريقيا. ومصر شهدت طبعا حركة علمية وأدبية مزدهرة في فترة العصور الوسطى خلال القرن التاسع الهجري والخمستاشر الميلادي. وطبعا ده اللي ساهم بشكل واضح في تشكيل فكر وثقافة الدول الإسلامية بإفريقيا. إيه دليلك؟ وجود الموسوعات الأدبية وكتب التاريخ في العديد من العلوم الدينية والإسلامية. وطبعا ده ساعد على ظهور نهضة ثقافية كبيرة في بلاد إفريقيا وانتشار الإسلام بها. طيب ومادام احنا جبنا سيرة الإسلام لازم نذكر دور الأزهر. إيه دور الأزهر الشريف في انتشار الإسلام في إفريقيا؟ طبعا الأزهر كان ليه دور عظيم. إيه دليلك؟ فهو يعد من أهم المؤسسات العلمية التي قدمت العلوم والمعرفة إلى الدول الإسلامية بإفريقيا. فكان الطلاب الأفارقة يأتون إلى مصر للدراسة الدينية والعلمية فيجدون ترحيبا كبيرا بهم. فقد قدم الأزهر الشريف لطلابه الأفارقة العديد من الميزات. طيب إيه هي الميزات دي؟ خصص لهم أروقة يقدروا اللي هم يتعلموا فيها، زي عندنا مثلا رواق الجبراتية
رواق الجبراتية الذي خصص للطلاب الوافدين من بلاد الحبشة وسواحل البحر الأحمر. وفي برضو عندنا رواق المغاربة، يبقى احنا عندنا رواق الجبراتية وفي رواق المغاربة. الجبراتية ده كان مخصص لبلاد الحبشة وسواحل البحر الأحمر، أما المغاربة ده كان بيضم طلاب شمال إفريقيا وبلاد المغرب العربي. طيب يجي لنا هنا مصطلح طبعا، يعني إيه أروقة؟ وإيه هي كلمة الأروقة اللي كان مخصصها الأزهر الشريف؟ قلنا ده كان مكان للإيه؟ للمعاش، مخصص طبعا بالكامل بالمجان، زي إطعام وإقامة وكسوة ومرتبات وخدمات كثيرة، وكانت تخصص للطلاب اللي هم بيدرسوا بالأزهر تكريما وراحة لهم، وكانت تقدم حسب مناطق الطلاب الوافدين. والأزهر وفر لهم إقامة مستقرة وأعطى لهم الرواتب. ليه؟ ليتفرغوا لطلب العلم، يعني الأزهر كان بيديهم المكان بالمجان. وبعد عودة الطلاب إلى بلادهم أقاموا بها المدارس والمساجد وحلقات العلم والتدريس، يعني بعد ما يسيبوها بترجع تاني لحلقات العلم والمساجد. وطبعا الأزهر كان ليه دور عظيم جدا في التدريس وتلقي العلم. تعال بقى نتكلم ثانيا عن العلاقات الاقتصادية. العلاقات طبعا الاقتصادية ساهمت أيضا العلاقات السياسية والثقافية بين مصر والدول الإفريقية خلال تلك العصور الوسطى على تعزيز مصر كمركز اقتصادي مهم في مجال التجارة. طبعا ما ننساش ان الصحراء الكبرى كان لها دور في طرق التجارة، حيث ربطت بين مصر ودول شمال وغرب إفريقيا، بل ودول جنوب الصحراء الكبرى والساحل الغربي الإفريقي وصولا إلى وسط إفريقيا. كما كانت مصر طبعا الوسيط في استيراد سلع الشرق ونقلها إلى إفريقيا. ومن أشكال هذه التجارة ما حمله التجار المصريون إلى إفريقيا، حيث حمل التجار المصريون مصنوعات من أنواع راقية إلى الدول الإفريقية التي نالت إعجاب ملوكها. ومن تلك المصنوعات الأواني النحاسية والمصنوعات الحديدية بل والفضية والذهبية وأدوات الزينة ومصنوعات الزجاج. طيب واستورده المصريون من إفريقيا، يعني كانت مصر أيضا تستورد من إفريقيا العديد من المنتجات مثل العاج وريش النعام والسمغ وبعض الجلود. ويدل على عمق العلاقات الاقتصادية بين مصر ودول إفريقيا في العصور الوسطى وجود جاليات مصرية كبيرة في المدن التجارية الإفريقية، سواء كانوا هؤلاء المصريون من الفقهاء أو العلماء أو التجار. طيب تفضيل ملوك وحكام الدول الإفريقية للمنتجات المصرية، إيه السبب؟ دي كان بيفضلوها لأنها اشتهرت بالجودة والدقة الفنية، زي الأقمشة والمنسوجات والسجاد والتحف والكتب وغيرها، ووجود العديد من السجلات التجارية والوثائق الأثرية التي تشير إلى أن التبادل التجاري بين مصر ودول إفريقيا في تلك الفترة فقد وجد يعني أواني فخارية. يعني في تلك الفترة اللي كان فيها تبادل تجاري بين مصر ودول إفريقيا وجدت أواني فخارية وزجاجية، وأيضا عملات تاريخية مصرية، عملة تاريخية مصرية في مناطق من الساحل الغربي الإفريقي. وده دليل واضح إن كان في هناك تبادل تجاري بين مصر ودول ساحل الغرب الإفريقيا. وإلى هنا انتهى الدرس، ونلتقي إن شاء الله في المراجعة النهائية. معكم مستر أسامة النوبي.